السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ هبه. اليوم جيت نوجد معكم واحد الوصفه ديال البرد اللي فعاله، انتيبيوتيك طبيعي تصاوبوه في الدار. كنحتاجوا ليها جوج المكونات فقط، كتصلح للبرد، مزيانه للكحبه. هاي كنحتاجوا ليها العسل ديال الكاليبتوس. هنا عندي كنت شاريه انا نص كيلو، درت نصو هنا ونصو خليته. وعندي الثومه، كنحتاجوا لها هاد جوج مكونات. صافي غادي نشد الثومه غنقيها وغنديرها في العسل، وغادي نقول لكم اش غندير بها مره اخرى. نكملوا الفيديو. هانتوما بعد ما نقيت الثومه على هاد الشكل هذا دابا هي عندي رابعه ديال العسل. هاد نص كيلو قسمته على جوج، درت هذا اللي غادي نخليه لان عندي قرعه اخرى. انا ديما عندي ما كيخطانيش هاد الانتيبيوتيك الطبيعي اللي كندير فيه العسل والثومه. عندي هنايا رابعه درت فيها هاد الفصوص تاع الثومه. غنشد على هاد الطريقه هادي، غادي نقسم الثومه على هاد الشكل هذا ونلوحها في العسل. كتكونوا غسلتوها ونشفتوها صافي، وكنلوحها في العسل على هذا الشكل هذا. القياس اللي غيتخلط ليا مع العسل، وغتبقى مرقده فيه، ما كنحيدهاش منه حتى كيسالي ليا العسل. كندير لها هاد الطريقه هذه، كتصلح للكبار والصغار كلشي، تربيه كلشي، ماشي الصغار سميتو. على هذا الشكل هذا انا كيعجبني نكثرها شي شويه باش كتطلق كاع دوك الفوائد ديالها. صافي على هذا الشكل هذا كما قلت لكم، كتصلح للكبار والصغار. والدراري الصغار مع مساكن كياخذوا واخا ياخذوا الدواء ولا هذا، كتكون تعمر ليهم الكحبه، ما كيعرفوش يديروا، كيتخنقوا ديك الكحبه. هذا كيسهل ليهم، عادي تفوتهم دغيا، ما تعمر ليهم يعرفوا كيفاش يخوي ولا حتى حاجه. غنزيد فوق منها صافي، او قسمته على جوج كما قلت لكم. درت انا رابعه لانني مصوبه ديما كيكون عندي في الدار انتيبيوتيك طبيعي وفعال. ودابا جايه الليالي، قلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. صافي كنديروا على هذا الشكل هذا وكنخلطوا. واحد السيده صاحبتيني قالت لي ديري لينا فيديو باش نشوفوا مزيان. صافي كنشد بحال هكا، كنخلطوا مزيان على هذا الشكل هذا باش كتخلط ديك الثومه مع العسل على هذا الشكل هذا. دابا جايه الليالي وجاي ضروري يكون عندكم هادشي طبيعي، لان داكشي تاع الفرماسيه ما بقاوش كينفعوا. تشري باكيه الاولى تشري باكيه الثانيه، هذا لا. هذا الا كان الدري ضاربو البرد كياخذ معلقه الصباح ومعلقه بالليل، واليامات العاديه ديما عطيوه معلقه بالليل. صافي كتفاداو انه يمرض بالبرد فصل تاع الشتا كامل. بهذا الشكل هذا كنصاوبو وكنسد عليه القرعه وكنخليه غير في البلاكار. كنتو يلا غتصاوبوه ما كانش موجود كما انا عندي، كنتو يلا غتصاوبوه. راه يمكن لكم تصاوبوه الصباح وتخدموا به بالليل، تعطيوه معلقه بالليل ولا بالليل والغد تبداوه، راه زوين. صافي كما قلت لكم كتخلطوه بحال هكا، راه كتعطيوه ليه النهار الاول. النهار الثاني كيبدا يبان لكم الفرق، لان راه فاتو الكحبه فاتو كلشي. كما قلت لكم هذا العسل ديال الكاليبتوس ودرت فيه الثومه. صافي كنغطيه بحال هكا ونحتفظ به في البلاكار على هذا الشكل هذا. ها هو انتيبيوتيك طبيعي عندكم في الدار. هذا كنت موجداه، هانتوما كي كيولي هذا موجداه انا كان عندي، وهذا اللي يلاه درت. ملي كيبقى يبغي يسالي ليا واحد كنكون موجده الاخر. صافي كما قلت لكم اذا كان الصغار ولا كبار، كما قلت لكم الا كان الكحبه زعما مجهده كديروا معلقه الصباح معلقه بالليل، تقدروا حتى 3 المرات بالنهار، ما تخافوش منه.
لان كل شيء فيه طبيعي. كان سميتو عادي، وان الدري عندكم الطفل عندكم كيمرض بزاف، وكان عادي واخا ما ضربوش البرد ضروري تعطوه معلقه من الليل صافي كتفاداو انه يضربوا البرد ولا تخافوا عليه. هادشي اللي كندير انا مع بنتي. صافي هذا غنحتفظ به، وهذا هو اللي كنخدم به دابا. هانتوما ايوا نتمنى هاد الدواء يعجبكم، هاد الانتيبيوتيك اللي شاركت معكم طبيعي يعجبكم. ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله مع وصفة جديدة او تبخة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.